أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. الله أحسن حبيبي. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. ما شاء الله ما شاء الله. وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. وفتحت أبوابها. ما شاء الله. وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله ما شاء الله. حبيبي حبيبي شرح الله صدر. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. الله حبيبي ما شاء الله. جيد جيد ما شاء الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. ما شاء الله ما شاء الله. حفظك الله من العين. ما شاء الله. آمين. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. جنة جنة نزاكت فريق. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله حبيبي. ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة
حيث نشاء فنعم أجر العاملين. سبحان الله. जहाँ तक आसानी के साथ पढ़ सको उतना पढ़ना। शाबाश। وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. ما شاء الله. جيد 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 يا حبيبي. فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين. وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. الذي صدقنا وعده. الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. الله. جيد جيد. فنعم أجر العاملين. صدق الله العظيم. ما شاء الله شرح الله صدرك الله يبارك فيه.